الحمد لله جات الامبولانس. توا هم قاعدين نشوفوا فيها باش يطلعوها. بيسيرش يا مدام في مصلحتك، انا بتكلم فيك لمصلحتك. بيسيرش توا جاو عوان الصحة وش يزون المرأة. الولاد نحيا التليفون. الحمد لله توا جاو عوان الصحة بسيارة إسعاف. أنا توا باش يهزوها باش ينقذوها إن شاء الله. وين اسمعني يا حمزه كان اقوى هي الكل بلاصه لا يروس الكل لا يروس هي وحدها ما تعطيوش الادريس يا عبد الباسط، ما تعطيوش الادريس للمرأة يا ولد. ما تعطيوهاش الادريس، تعطيو حتى نديس على المرأة يا ولد. ان شاء الله ربي معاه وربي يحمينا. هذه رسالة للناس الكل باش يشدوا ديارهم. شدوا دياركم، شدوا دياركم. راك تشوف الوضعية اللي وصلنا لها. شدوا دياركم، راكم تشوفوا في الوضعية اللي وصلنا لها. راكم تشوفوا في الوضعية اللي وصلنا لها. هي الاحمر هذيك، هي الاحمر معانا. معانا عاونوا معانا من البلدية. هيط له احمد تو ما جاي. هيط له قول له باش نعقموا البلاصه الكل، خلينا نعقموها الكل. هيط له اسمع، قول له قبلنا نقرب شويه. امشي معاه منير، امشي معاه. نحن تو على مستوى ناس الشهداء قريب للانقاض. تو جات سيارة الإسعاف هزوا المرأة ناخذوها. إن شاء الله يا ربي لاباس، إن شاء الله ربي يحفظ الكرم. رسالة للناس الكل باش يشدوا ديارهم، يشدوا ديارهم، يشدوا ديارهم. الوضعية ولات حرجة على الآخر، وضعية خايبة على الآخر. إن شاء الله ربي معاها. إن شاء الله ربي يحمي الكرم وأهله إن شاء الله.
نعرفوها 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 نعرفوها. نعرفوها او بوها لهنا، فما بوها متواجد لهنا. شاف واجب في الاوراق. شاف روح للدار قال لك من غير ما يخرج باه يا حمزه يمشي. طفلة ما عادش نجم تتنفس، ان شاء الله ربي معاها، ان شاء الله ربي معاها. سي علي شنو هو؟ اسمع ينبهوا على عائلتهم مش ما عادش ياخذ من حاجه الصحه. معنا سي علي معتمد، سي علي الجوادي. سي علي شنو هي رسالة توصلها للناس؟ انا تو نوصل رساله شدوا دياركم راكم تشوفوا في الحالات، الله لا يقدر كان تطلع عمليه معناها المرض بدا يتفشى بصفه كثيره برشا، الناس كل الماذا بيا شدوا دياركم. راي الله لا يقدر ما عادش نجموا نسيطروا على الوضع. انا حاليا نثبتوا ساعه نشوفوا شو الحاله نتاع المدام هذه كلها، وان شاء الله نتمنى لها الخير وننبه مره اخرى شدوا دياركم، راهو الوضع راهو بالحق راهو يخوفكم كما قاعد تشوف ديجا. بارك الله فيك سيد معتمد عايش. هاي الاولاد هاي الاولاد هاي الاولاد هاي الاولاد هاي وينو احمد جاي؟ باش نعقموا البلاصه هذه كلها. واضح واضح وناس نيروس. عندي جاب شيء هما تو فهمتي باش ياخذوا التحاليل وكل شيء، وننبهوا على عائلتها يبقوا في الحجر حتى نخلصوا الحالة. عايش عايش سي علي. اخوي حمزه